السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة سلمان برو. اليوم ان شاء الله غنديرو الانستالاسيون ديال ويندوز 10 اللي غتكون ساهلة بزاف. الانستالاسيون ديال ويندوز 10 كتكون سهل من الانستالاسيون ديال اي ويندوز اخر، ما كيكونش فيها لي زيتاب بزاف. كتكون فيها ليطاب وحدة ديال تسوبريمي الديسك دور، ترجعو بارتيسيون وحدة ولا تقسمو على جوج ودير سويفون اللي بقى كيديرو الويندوز الراسو. بالنسبة دراري اللي بغى شي حاجة لي لوجيسيال يحاول يتواصل معايا في الخاص. ما نطولش عليكم، الفيديو نبداو ان شاء الله دابا. يلا. بسم الله. اليوم غنبداو الانستالاسيون ديال ويندوز. كما كتعرفوا خاص يكون عندك ليكتور ولا كلي يو اس بي يكون فيها سيستم. اللي بالنسبه اللي ما عندوش كلي فيها الويندوز يحتاج ليكتور و سي دي. اللي عنده بي سي ديجا فيه ليكتور انترن يحتاج غير السي دي بوحدو، على حساب البيسي. كل بيسي واش كيحتاج. هنا وحده فيهم غتخدم بها، يا يكون عندك كلي فيها الويندوز، يا يكون عندك سي دي، يا يكون عندك ليكتور سي دي. هادو هما اللي كتحتاج في اي انستالاسيون ديال اي بيسي. هنا كما كتشوفوا انا ديجا داير كاع لي سيستيم في الكليك اللي عندي. كل كلي عندي داير فيها سيستيم في شكل. انا اليوم غنخدم بويندوز 10 64 بايت. تبرونشي الكلي هي الاولى، بيسي كتشعل كتورك على البوت اف 9. اون فوا كتورك على البوت اف 9 كتسيليكسيوني كلي يو اس بي كتورك اونطري. هنا حاولت نجرب الفيديو حيت هاد لي زيتاب تقريبا كيتعاودوا بحال لي زيتاب اللي درت في ويندوز 7. تقريبا نفس لي زيتاب. كتسيليكسيوني الكلي اللي غتبوتي بها وكتكمل لي زيتاب الاخرين اللي هما ساهلين. هنا كتسيليكسيوني لا لونغ اللي بغيتي، كتسيليكسيوني كلافي. بغيتي ما دير والو ولا كنتي ديجا مصاوب الكلي فيها غير فرونسي كدير سويفون سويفون. هنا كتسيليكسيوني ويندوز. هنا كتسيليكسيوني الفيرسيون ديال ويندوز اللي درتي. هنا تقاد الفيديو شويه باش تشوفوا لي زيتاب اللي غنديرو. كتهود هنا ليطاب الثانيه. ديما ليطاب الثانيه اللي كتقدر تسيليكسيوني فيها الديسك ديالو تسيبريمي لي بارتيسيون اللي فيه. هنا غنسيبريميو كاع لي بارتيسيون اللي كاينين عندنا في الديسك دور. غنسيبريميو كلشي كما كانوا باش يرجع بارتيسيون وحده. موراها غنديرو سويفون. وبالنسبه اللي بغى يقسم الديسك ديالو على جوج يقدر يدير كريي، راه كاينه تما. كما قلت لكم بالنسبه اللي بغى يدير دو بارتيسيون يقدر في هذاك لي بارتيسيون ديال الديسك دور ملي كيقسم الديسك دور على 4 يحاول يدير نوفو وغيعطيو شحال بارتيسيون اللي بغى يدير فيها. غيكليكي اوكي غيقسم ليه الديسك دور على جوج وانستالي في البارتيسيون اللي بغا. يقدر يبغى ينستالي في الاولى ينستالي في الاولى، الا بغا الثانيه انستالي في الثانيه، بجوج بغا يخدم لك الانستالاسيون. بارتيسيون كتقدر تعزل اللي بغيتي ديال الانستالاسيون. هنا كما كتشوفوا لي زيتاب ديال ويندوز 10 ساهلين بزاف. فيها غير لي زيتاب ديال الديسك دور وديال البوت هما اللي كاينين. موراها داكشي الاخر كيحاول يدير ويندوز 7 اوتوماتيكمون. يعني تقدر غير دير الكلي تبوتي تفورماتي الديسك دير سويفون ديال الانستالاسيون وتخلي البيسي غيبقى يترودي مارشي جوج مرات ولا ثلاثه غير راسو. غيبقى حتى يسالي تيبان لك الويندوز طلع. غيبقى ولا ليطاب ديال تكتب السميه والمود باس لا بغيتي. الا ما بغيتيش كتقدر دير سويفون صافي. ها هو ساهله الانستالاسيون. بالنسبه للدراري اللي بغا لاكتيفاسيون ديال الويندوزات، راه كل ويندوز والاكتيفاسيون ديالها. غنحاول نديرها لكم ان شاء الله في فيديو اخر جديد، حيت لاكتيفاسيون خاصك ديزاكتيفي بزاف ديال الامور ديال السيكوريتي باش تقدر تاكتيفي الويندوز يولي اوريجينال. غنحاول ندير ديال الويندوز 7 و 10 في فيديو واحد باش تجيكم ساهله، ونلوح لكم لي ليان. راه ديجا لحت واحد الفيديو في لاكتيفاسيون حبسوا لي اليوتيوب، عاود سيبريميت الفيديو وحيدت الكراك اللي كنت درت ودرته بواحد الطريقه اخرى باش
باش ما يعيقوش به، ولا حتى بواحد الطريقة أخرى. بالنسبة اللي بغا لي زاكتيفاسيون ديال شي لوجيسيال اخر، ولا بغا شي لوجيسيال ما لقاش في الانترنت، حاول يكتبها لي لتحت نوجدو ليه، ونحاول نديرو لكم في فيديو اخر. هنا كما شفتو سالات الانستالاسيون ديال ويندوز 10. هنا كيعطينا الويفي، كتقدر دير انيوري بلا ما دير الويفي، بلا ما تدخل الويفي ديالك، عطي انيوري ودير سويفون راه غيكمل كما شفتو. ها الانستالاسيون ديال ويندوز 10 كملات، ساهله ماهله، ما كتاخدش الوقت. اسهل انستالاسيون كتكون هي الويندوز 10 تقريبا، راه حيت كيدير داكشي الاخر اوتوماتيكمون. حتى بالنسبه لي درايفر، اللي كانت عندك كونيكسيون طالعه تقدر دير كونيكسيون ودير ميزاجور لي درايفر يتانستالاو راسهم. ولا نحاول ان شاء الله ندير لكم واحد فيديو على قبل لي درايفر، حيت كل بيسي ولي درايفر ديالو كيفاش تانستاليهم. نحاول ندير لكم فيديو اخر على قبل لي درايفر، كيفاش الخطوات ديال لي درايفر كل بيسي، كيفاش خصك تطلع عليه لي درايفر ديالو. غنلوح لكم حتى واحد السيت فيه واحد لي زابليكاسيون، كتقدر بالنسبه للناس اللي كيانستاليو وما عندهمش لي زابليكاسيون، غنلوح لكم واحد السيت كتقدر تسيليكسيوني فيه لي زابليكاسيون اللي بغيتي، وكدير سويفون كيحاول يانستاليو لكم من راسهم كراكين ناضين، كيتانستاليو من راسهم بالاكتيفاسيون ديالهم، كيكونوا طالعين ماكتيفين وكلشي. غنلوح لكم اللين ديال هاد السيت هذا مني غنديرو ان شاء الله في الفيديو اخر، نوريكم كيفاش خدموا به. كما شفتوا هنا سالا الانستالاسيون ديالنا. ها ويندوز 10 بروفيسيونيل. حاولت نجرب الفيديو باش ما يطولش عليكم، حيت غيقدر ياخذ لك الوقت على حساب البيسي. وبالنسبه لي بغا انستالي ويندوز 10 خاصو على الاقل يكون عنده 4 جيجا في الرام باش يخدم لي ويندوز مزيان. و اون فوا مو كيتانستالا الويندوز، ملي كدير كونيكسيون كيبدا يانستالي لي ميزاجور. ضروري ما يبدا يتقلق البيسي في الاول ملي كتانستاليه، خاصو تيكمل لي ميزاجور، ولا سير انت انستاليو من راسك باش ما يبقاش يتقلق البيسي. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال ويندوز 10. ما تنساوناش ديروا جيم، ديروا اشتراك، كومونتير. ما نطولش عليكم، خليناكم في الفيديو الجاي.